اقعد ويا نفسك واكتشف ذاتك وكبر حلمك وقلل علاقاتك، وتذكرها كل ما تقطع ويا الناس. بهاي الحالة بس تقطع خساراتك. هاي الناس بس عالجاهز يحبوك، ما حد مستعد يدخل صراعاتك. الله. الخاطر نفسك تستحق تكون بخير. إيه، خاطر نفسك انت تستحق كل خير. وعزة قلبك اسندها بقراراتك. الله. وقبل ما تغير اي شيء من حياتك كون لازم تقعد تغير قناعاتك، وثق المهزلة تنتهي برمشة عين من تقعد ترتب أولوياتك.